انا اكتشفت موقع يخليك تتكلم زي الالمان، تعال اوريكم الموقع. انا دلوقتي بذاكر بيتز فوي، فقابلت مثلا كلمه زي دي مش عارف انطقها اللي هي فينانسيل. بخش على الموقع اسمه يوجلش، واختاره طبعا الماني من هنا، واكتب الكلمه فينانسيل وادوس سيت. هيجيب لي bedeutet für diese jungen Menschen, die teilweise aus finanziell فينانسيل. schwächeren Familien kommen. هيجيب لي كل الفيديوهات اللي على اليوتيوب اللي فيها الكلمه دي وبينطقوها ازاي. Finanziell war es wirklich blöd فينانسيل und قال werden wird. Und jeder, der hier jetzt gerade zuhört, wenn es dir finanziell nicht so gut geht, بص، es wäre finanziell kaum فينانسيل rentabel, Hunderte davon haben, da der Konzern von den USA finanziell unterstützt. فينانسيل. وتفضل تقول الكلمه زي ما انا كنت بعمل كده، تفضل تقول فينانسيل فينانسيل لغايه ما لسانك يبقى بالنسبه له الموضوع سهل، والموضوع ده اسمه شادوينج. بعد كده تبتدي بقى تروح لناحيه الجمل، ان انت تفضل تعمل شادوينج الجمل كامله، لان الموضوع ده هيخليك تتكلم زي المان وتطلع بالصوت وتنزل زي ما هما بيعملوا بالظبط. فاعمل فولو عشان الفتره الجايه هندشمل الالماني.